واش عمرك فقتي من النوم وراسك كيعمر، جسمك تقيل وما عارفة علاش؟ ما درتي حتى مجهود، ما سهرتي وما مريضة، ولكن التعب حاضر والصداع كيدق بلا رحمة. كتقولي يمكن نقص النوم، يمكن الجوع، كتجربي كل شي ووالو. الحقيقة ماشي دايما السبب كيكون واضح. التعب اللي بلا سبب مرات كيكون صراخ ديال النفس ماشي ديال الجسد. ضغط مكبوت، حزن مسكوت عليه، تفكير زايد، ومسؤوليات كدوزيها بوحدك. راسك ما كيوجعكش حيت ضعيفة، ولكن حيت حملتي أكثر مما خاص. والمشكل ماشي فيك، المشكل أنك تعودتي تكوني قوية بزاف حتى نسيتي راسك. إلا كتحسي بهاد الإحساس راه ماشي بوحدك. سمعي لجسمك، ارتاحي بلا تأنيب، وطلبي المساعدة بلا خوف. وخا ما كان حتى سبب واضح، الإحساس ديالك حقيقي ويستاهل الاهتمام. إلى هاد الكلام مسك، راه هاد القناة معمولة ليك.